أعزائي المشاهدين، اليوم بنتقاسم معكم في المزرعة الكسكروت ديالي. المهم حاط لكم شتاع البسكوية هو وشتاع الزبدة بلدية، شويه تاع الزيتون بلدي والزيت البلدية، ومن طبيعة الحال شويه تاع البطاطا ديال البلاد مع شويه ديال البيض مسلوقين ها هما. ومن طبيعة الحال الخبز ديال الفران ديالنا ها هو كيف تشوفوا معايا. الخبز ديال هانتوما كيف تشوفوا ديال الفران ديال الدار هانتوما اعزائي المشاهدين. وبطبيعة الحال القهيوه ديالنا ها هي موجوده. هادشي الجرده ونصور لكم الطبله ديالي في الجرده ان شاء الله. بقاو معايا ما تمشيو فين. الدجاجات حدانا، حنا كنديروا الكاسكروت دابا. ها هما الدجاجات حدانا كيف تشوفوا، ها هما فريريج.